السلام عليكم. رايده تاكسي؟ هو وين التاكسي؟ التاكسي بالبيت، وهذا رقمي، خابريني واجي عليك. لا عيني، شكرا، ما رايد تاكسي. okay ماشي، خابريني وما تجيبيش تاكسي. ما اريد رقمك، انت لزقت؟ okay، خذي رقمي وخابريني، قولي لي تلزقت. انت ليش ما تحترم نفسك؟ امشي من هنا، لم الناس عليك. هسه علي من لام الناس علي؟ شنو عندي تنزيلات لام الناس علي؟ جيب رقمك، جيبه. جيب. هيا. جيب. بس بعد شنو لا ولا اخذ رقمي. جيب رقمك، تفضل. جيب. هذا رقمي. شنو؟ ذبيتي رقمي بالقاع ليش؟ ولك 11 رقم، هسه شيل مهين الشخص الهين. انت صدق زاحف. بس قلبي طيب. إيه لا، هذا كل شيء هنا، أنا قلبي طيب والله. هذا منو شريك؟ عمي والله صار لها ساعة تهالش بيا، والله عمي هاي. صار له ساعة يتحارش بيه ويذب لي الرقم. ولك. نعم. شلون تذب لها رقم؟ شو اذب لها شص؟ صار له ساعة يتحارش بيه ويقول لي خابريني. ولك ليش تذب لها رقم انت؟ ليش تذب لها رقم؟ ها؟ انت صدق ما تستحي. انا اسف اسف والله يا عمي، انا اسف، صح المفروض ما اذب لها رقم. تفضل هذا رقمي، تفضل انت طيء لها. شنو؟ ولك صدق انت ما تستحي وكتلتك حلال. لا لا، خل افهمك عمي. شو تفهمني؟ احنا برنامج الصدمة، الصدمة، وهسه تجي الاء حسين، الاء حسين راح. ولك يا آلاء حسين، يا برنامج صدمة، انت تذب لها الرقم وتقول لها خابريني، انت صدق ما تستحي. لا تغلط. شنو؟ راسا طق، لا تغلط، راسا طق. بس فدوه مو بوكسي، لان والله وجهي طالبه، بس انا عندي استفسار صغير، يعني قبل لا انكتل ونمسح بالقاع، انت شو تعود لها؟ هذا زوجي وراح يلعب بيك لعب. زوجك؟ صدق كذي؟ شو انت ما قلتي لي انا متزوجة من البالات؟ شنو بالات؟ بعد حنوشي شباب. يا شباب يا معمدة، روحي روحي سقطي واخذي لي السورنتو. انا لو ادري هذا ذوقك رقمي اذبه بالحاويه ولا اذبه عليك. ايش عجبك بهذا الشايب؟ الحب ما يعرف المستحيل. الحب ما يعرف المستحيل مو؟ okay لا تفضلي، هذا رقمي، اخذي امني مو تخابريني حتى اضحك عليك.